السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة نسرين شانل. بقالنا كتير بقى ما عملناش حاجة حلوة، فقلت النهاردة أفاجئكم وأعمل لكم كيكة البراونيز الاقتصادية بنفس طعم البراونيز اللي أنا بشتريه من برا بالظبط. يلا نشوف المقادير مع بعض. معايا كوباية زيت، كوباية لبن، كوباية سكر، كوباية دقيق، 3 معالق كاكاو خام كبار، 2 بيضة، معلقة خل، معلقة ونص بيكنج باودر، مش هحط الباكو كامل، وفانيليا. طبعا اي حاجة فيها بيض لازم يبقى فيه فانيليا. دي معلقة الخل. طبعا الكوبايات نفس المعيار، يعني من نفس شكل الكوباية اللي انا بستخدمه، مش شرط خالص تستخدموا نفس الكوباية اللي انا استخدمتها. تمام. طيب احنا دلوقتي هنبتدي، يلا التفاصيل مع بعض. هي بقى كلها المفاجأة هنا ان هي هتتعمل في الخلاط من غير مضرب كهرباء خالص. هبتدي كده اجيب الخلاط وانزل الزيت زي ما احنا شايفين كده. حاجة طعمها لذيذ جدا جدا جدا، يعني بجد بجد في منتهى الروعة. هبتدي كده احط السكر، وبعد كده اللبن، وبعد كده ال3 معالق كاكاو كبار. اي حد ممكن يعملها لانها سهلة، مقاديرها في البيت في الخلاط، يعني طريقة سهلة وبسيطة جدا، والطعم طبعا حكاية. هبتدي بقى اخلط المكونات دول الاول مع بعض عشان اسهل على الخلاط، ما يبقاش المكونات فيه كتير. اضربهم كويس قوي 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 لحد ما السكر يدوب كده. خلاص بقى هبتدي انزل بالبيضتين. طبعا لو عجبكم الفيديو ياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. وطبعا اللي بيبقى تحت كل فيديو كلمة اشتراك اللي بتبقى موجودة على الشمال، اول ما بتدوسوا عليها بيظهر لكم علامة الجرس. طبعا اول ما بتدوس على الجرس بيظهر لك كلمات هتختار منها كلمة الكل علشان يوصل لك كل جديد انا بنزله. وطبعا اي كومنت انتوا حابين تكتبوا حلوة او حاجة حابين ان انا اعملها فيما بعد، يا ريت تسيبوها لي في الكومنتات عشان انا بشوف كل الكومنتات، وطبعا بتعجبني جدا وبتشجعني ان انا انزل فيديوهات تاني. دي بقى كده المعلقة ونص كبار بيكنج باودر، ما حطيتش الباكو كامل، خدت منه بس معلقة ونص زي ما احنا شايفين كده. هنا بقى احط معلقة الخل، وهبتدي بقى انزل الدقيق واحده واحده، يعني معلقتين كده بمعلقتين، مش هحط الكوبايه كلها عشان اسهل على الخلاط. لازم طبعا اهتم بالادوات بتاعتي جدا، ان انا اخلي بالي منها ان هي ممكن تبوظ او يحصل لها اي حاجه، يبقى انا برضو ابقى احط الحاجه واحده واحده علشان ما عجزش الخلاط معايا، ما خليهوش ان هو يبقى مش قادر الخليط فيه يمشي. يبقى واحده واحده كده لحد ما اخد النتيجه اللي انا عاوزاها منه. ده كده الشكل. جبت بقى صينيه ألمونيا. الكيكة أو أي حاجة فيها كيك، الصواني يعني الأكتر حاجة ممكن تبقى في التسوية كويسة قوي الألمونيا. تمام، بطلع النتيجة هايلة بتاعتها قوي قوي قوي. فهنا جبت بقى صينية اللي هي الوسط في الطقم لو انت عندك 3 مستطيل، باخد الصينية اللي في النص اللي هي الوسط. دهنتها زيت كويس قوي. تمام. وهبتدي انزل فيها الخليط اللي انا عملته كله في الخلاط. بصوا شايفين بقى السمك عامل ازاي، لازم يبقى بالشكل ده. طبعا انا كنت مشغله الفرن على درجه حراره 180 من قبل ما ابتدي كل الخطوات دي معانا.
يعني وانا ببتدي احضر مقاديري وابتدي بقى اعمل التفاصيل بتاعتها كلها، هكون ايه مشغلة الفرن بتاعي عشان يبقى سخن. انزل بقى كل الخليط كده من الخلاط لان ده بيبقى من المقادير بتاعتي. كده خلاص هبتدي بقى ادخلها الفرن، ودي المرحلة بتاعتي الاولى. تمام. المرحلة التانية بقى بتاعت الصوص، اللي انا المفروض اول ما يخرج الكيك بتاعي من الفرن وهيديني نفس طعم البراونيز بالظبط، ايه هو؟ معايا 3 مكعبات زبدة، معايا نص كوباية سكر، معايا 4 معالق كاكاو كبيرة، وربع كوباية لبن. هبتدي انزل ب3 مكونات في الاول اللي هما 4 معالق كبار كاكاو، وبعد كده ربع كوباية اللبن، وبعد كده نص كوباية السكر، وهقلبهم كويس قوي بالمضرب لحد ما السكر يدوب من قبل ما ارفعهم على النار خالص. زي ما احنا هنشوف كده افضل اقلب لحد ما السكر يدوب خالص في الخليط ده كله. صوص من افضل الصوصات وبيبقى طعمه لذيذ قوي قوي قوي. كده خلاص بقى السكر كان دايب معايا. هبتدي بقى في المرحلة دي ايه، ارفعهم على النار، يعني يغلوا حاجة ايه، حاجة بسيطة كده. خلاص هنا كده دخلته على طلعت بيه على النار. كده خلاص على نار بقى متوسطة خالص او هادية كمان، مش متوسطة، حاجة كده بسيطة. كده خلاص ابتدى ايه القوام يبقى معايا بالشكل ده. ابتدي انزل بقى ايه الزبدة، رفعته خالص من على النار، والزبدة كده كده هتسيح من ايه، من درجة حرارة الصوص. هيبقى بالمنظر ده كده، هتلاقيها دابت خالص معانا، مش هنحتاج ان احنا نحطها على النار. هنا الزبدة فايدتها حاجتين، بتدي طبعا طعم حلو جدا للصوص، زائد بيبقى فيه لمعة كده في اللمعة اللي احنا شايفينها دي هي من الزبدة، دي لمعة الزبدة. مقادير سهلة وبسيطة جدا، ويعني بجد الطعم والله كان فظيع. هقلب بقى كويس قوي وادوب كده الزبدة كويس قوي. كده كان خلاص بقى. بصوا بقى، كل لما يبرد كل لما هيتقل معانا. طعمه لذيذ قوي. هسيبه بقى على جنب كده لحد ما الكيك بتاعي يخلص. طبعا بتبقى بتستوي على درجة على حسب الفرن بتاعك. لو هو النار بتاعته عالية قوي ممكن تاخد معاكي نص ساعة، ممكن تاخد معاكي ساعة الا ربع، بس اهم حاجة ان اول نص ساعة ما تفتحيش عليها النار. إيه عايزة تشوفيها بتشوفيها من خلال الفرن من بره، من النور اللي بيبقى موجود. دي بقى سبتها لما تهدى خالص. تمام. وابتديت ايه اقلبها كده، وانزل بقى عليها بالصوص اللي انا ايه عملناه مع بعض. سهلة وبسيطة ولذيذة جدا، يعني الطعم بتاعها لما تجربوه مش هتتخيلوا نفس الطعم بتاع البراونيز اللي بره بالظبط. وده كده ايه كانت قبل ما تدخل الفريزر، لان انا هدخلها الفريزر. طبعا بستنى ان هي تتشرب الصوص كويس قوي زي ما احنا شايفين. ولو حابين تحطوا بقى عليها اي حاجة اوريو للتزيين مفيش مشكلة خالص، لو مش حابين ممكن تكتفوا بيها ان هي تبقى كده وخلاص. شايفين بقى الشكل عامل ازاي، حاجة فظيعة، حاجة حلوة جدا. هنا بقى هبتدي ارفعها شوية في الفريزر، حوالي مثلا ايه ممكن تقعد معايا ساعة، ساعة ونص، ساعتين، على حسب ما تسقع. طعمها لذيذ لذيذ جدا. بصوا بقى هنا الشكل والقوام،
نفس الكيكة اللي انا بشتريها من بره من السوبر ماركت، والطعم خطير، حاجة لذيذة قوي. لما بتسقع بتبقى فظيعة، ولما بتقعد معاكي كمان لتاني يوم بتبقى افظع، يعني طعمها لذيذ جدا. طبعا لو عجبكم الفيديو يا ريت يا ريت يا ريت تشجعوني وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ولايك للفيديو، علشان اتشجع انزل لكم وصفات جديدة بمقادير سهلة وبسيطة. بس بقى ده الشكل بتاعها، لذيذة جدا. ودلوقتي اقدر اقول لكم بقى اشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.